توفيق. أهلين يا بجانتي. مرحبا. أهلين الحبيب. هات نشوف شو في طلبيات. أوان ما عندي وقت. طلبيات ما في. شلون ما في يعني؟ والله ما في، ما في شيء. هات لنشوف مين عم بدق لنا. أيوة. أهلين ليلى. شلوني؟ شو أخباري؟ إجي لعندك على البيت؟ لا ما بنكشف على نسوانا. بخجلن. شو بدنا نعمل؟ اتعشى؟ اي متعشي انا دايما. اي ليكي ما بقدر، ما بقدر والله ما بقدر، الله وكيلك عندي شغل انا، معلمي توفيق ما بيخلي. اي طب خلص. لا لا حتى ما فيني اتاخر بالسهره انا لانه بكره الصبح عندي فحص. لا مو بكالوريا، ليسي. ايه بكره الصبح بنكين. خلص خليها غير يوم، حاكيكي انا بشي لعندي. ماشي يلا. الله مع دواليبي. الله يسامحك يا ابجانتي، كنا رحنا سليناها، يمكن قاعدة لحالها ملانة. روح سليها انا وياه. ليش يعني ما بقدر سليها انا لحالي؟ كوع شايفني؟ لا مو المقصد، بس انا قلت يمكن عندها رفقات، بروح انا بسليهم. ايوه. توفيق شو صحيح عملها؟ جيتك معلم. روح شوف شغلك. روح امان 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 يا ندي. قول ابو جاد يهود قلب الشام لولا المظالم كانت فوق المدن جنة، وليدعي على الشام ربي يحرم الجنة. امان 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 يا نديمي. الله ابو جاد الملك يا حلوة مالك، هو الغرام غير حالك يا عيني. هو ملك يا حلوة مالك، هو الغرام غير حالك. فتن عليك عزالي لما رأوا بي بجمالك، يعني لما رأوك. شو بجانتي؟ ناوي تجلب القهوة مرقص شو؟ خلاص معلم والله ما بقى عيدها، بس يعني هيك ما بعرف شو صار، أنا بحب النغم، طحشت الغنية ما قدرنا نمسكها، فلتت فلتوا الشباب. وانت يا توفيق كيف تسمع كل هالمهزلة صير بالقهوة؟ معلم كان عم يحكي مع أمه بالشام وكان كتير مبسوط، ما حبيت أكسر خاطره. يحكي مع أمه؟ زين الظاهر ما راح يشتاق له، راح يكون معها كل يوم. لا والله يا معلم، بس يعني بوس إيدك سامحه معلم. لا تبوس إيدي ولا يبوس إيديك. برا يا طلع برا. يلا تعال يا رجال اسولف وياك. هذا احلى مقلب فيك انت بتوفيق. حبيب قلبي والله. معقول يعني واحد صوته حلو مثلك انت من سوريا ويها الطوله الحين طالع شرح ابتسم اضحك يا رجال، غني اغنيه يلا. ايه غني لعيونك ابو ناصر، مع انه يعني ما ضل فيني حيل غني. احنا راح حاول. حبيب قلبي قال مهما جرى منك وصار انا ترى.